السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نشوف معكم واحد الدرس جديد وفيديو جديد، وهذا الدرس هذا هو كيفية تعلم قراءة اللغة الفرنسية. اللي فات لي تعرفت معكم على اساسيات قراءة اللغة الفرنسية، يعني فات حطيت واحد الفيديو ديال تعلم قراءة اللغة الفرنسية، وشفت معكم الحروف لي زالفابي، وشفنا اقسام الحروف اللي هي لي فويال اي لي كونسون. واليوم ان شاء الله غادي نشوفوا هذا الحرف جديد ان شاء الله. اليوم غادي نتعرفوا على لا لتر سي. مهم جدا نعرفوا كيفاش القراءة ديالو المختلفة. اليوم ان شاء الله غادي نعرفوا لا لتر سي، وقتاش نقراوها سي وقتاش نقراوها كا. C plus 1 ça donne K. Exemple, cartable, محفظة. C plus O ça donne Co. ماشي صو، كو كو. Exemple, collier, collier هو العقد، collier العقد. C plus U ça donne Q ماشي سو، Q. Exemple, coupe, coupe مكعب، coupe. سي مع او مع ا تتنطق بلوصون كا. سي بليس او ça donne ce، ce. cerise، cerise هو الكرز، cerise. Si plus I ça donne si، si. ciseaux، ciseaux مقص، ciseaux. Si plus Y égale si، سين، سين البجاعة. شفنا لي فويل مع ا مع او مع او تتقرا بلوصون كا. عقلوا عليها مزيان. سي مع الفويل ا او او تتقرا بلوصون كا. و سي افيك لي فويل او اي ايغريك تنطق بلوصون اس، بلوصون اس. شفنا دابا لي فويل افيك سي افيك لي فويل. دابا ان شاء الله غادي نشوفو سي افيك لي كونسون. سي بليس اش ش ça donne ش، يعني شا بالعربية، شا. Exemple, شا القط، شا، شا هو القط. سي بليس اش تنقراوها ش، غالبا ش. في بعض يعني بعض الأحيان تتقرا أوركستر، تتقرا كا، أوركستر، أوركستر، أوركستر. ماشي دائما ولكن قليل. سي بليس ال ça donne كل، كل، كل. Exemple, clair، clair يعني واضح، clair حنا قريناها كا، clair. سي بليس ال تتقرا كل، clair، clair. الإكزومبل الثاني كلاس، كلاس يعني القسم، كلاس، كلاس. سي بلس ار ça donne كر، كر. crayon، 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 crayon تتقرا كا، crayon.
crêpe, crêpe, crayon, crêpe, crayon, crêpe, crayon, crêpe. دابا تعرفنا على السي avec le voyelle A, O, I تتنطق بلون سون K. سي avec le voyelle A, O, U تتنطق بلون سون K. و سي avec les voyelles E, I, Y تتنطق بلون سون S. و سي avec les voyelles E, I, Y تتنطق بلو son S. C plus H ça donne ش يعني بالعربية شا. C plus H تنقراوها ش. C plus L ça donne كل نقراوها كل. C plus R ça donne كخ تتقرا كخ. اللي ما فهمش الفيديو يرجع يقرايه بشويه باش يفهم. تبعنا اللي كانت عندنا سي مع ا تتقرا ك، ولكن هنا حاله خاصه اللي بغينا نقراوها صا خصنا نديرو لاسيدي. لاسيدي هو هذا الشكل هذا اللي تيبان لينا لاسيدي. باش نقراوها صا خصنا نديرو لاسيدي. سي مع ا تتقرا صا. اللي زدنا لها لو صون تحت منها سيدي، اللي زدنا لها سيدي تتقرا صا. لاسيدي هنا تتقرا ك، ولكن اللي زدنا لها لاسيدي تتقرا صا. تتقرا صا. اكزومبل سافا، سافا، سا فا. ولا حيدنا لاسيدي غتقراوها هكا، ولكن هنا نقراوها صا. سافا، سافا. سي مع او تتقرا كو، ولكن اللي زدنا لاسيدي لتحت منها غتقرا صو. صو، ماسون، ماسون، ماسون. هنا كو، كو. مع سيدي لاسيدي تتقرا دي سو، مع تتقرا سو. كو زدنا لاسيدي تتقرا سو. دي سو، دي سو هي تحت يعني دي سو، دي سو. دي كوب، دي كوب، دي كوب، دي كوب. un cartable، un cartable، un cartable، un cartable، un cartable، un cartable. Un citron، un citron، un citron. Un citron، un citron، un citron. Un garçon، un garçon، un garçon. Un garçon، un garçon، un garçon. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، وما تنسونيش من لايك واشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. إذا كان عندكم أي تساؤلات في أي مادة الفرنسية أو الرياضيات أو أي مادة خليوا لي في الكومنتير.
وتبعوا هذا الفيديو راه مزيان، غادي تستافدوا منه مزيان.